اللهم انصر المسلمين المجاهدين في فلسطين، اللهم انصرهم على أعدائك أعداء الدين، اللهم انصرهم على أعدائك أعداء الدين، اللهم أذل اليهود الغاصبين، اللهم اكسر شوكة اليهود الغاصبين، اللهم اجعل تدبيرهم تدميرهم، اللهم اجعل تدبيرهم تدميرهم، اللهم اجعل تدبيرهم تدميرهم، اللهم لا تدع لهم سلاحا في الجو إلا أسقطته، ولا تدع لهم سلاحا في البر إلا دمرته، ولا تدع لهم سلاحا في البحر إلا أغرقته. يا ذا الجلال والإكرام، يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. صل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.